Coucou les bénats, salam alaikum, Inch'Allah تكونوا كامل بخير وعلى خير. Alors sans trop tarder, la recette راهي ديجا بانت لكم في الفوتو. الوصفة تاع نهار اليوم هي الخفاف ولا السفنج كما يقولوا، كل واحد كيفاش يقولوا. Voilà. Alors السفنج هدايا انا نسيت بليزيور ريسيت. بارفوا نديرو بسميد، بارفوا نديرو بالفارينه، بارفوا نخلط سميد وفارينه، ومن داك ندير سميد معين. تو ديبون وكل خطره كيفاش، بارفوا ينجح لي بارفوا نو. مي هاد الخطره البنات بلا ما نزيد عليها بلا والو، هاد الخفاف ناجح 100% على ضمانتي. مي فرانشمون ما يجي مزيت، ما يجي معجن، ما يجي يابس، يجي خفيف طري وما فيهش كاع الزيت. ولاستيوس تاعو كامل راهي في الطياب ديالو، في الطياب ديالو تاني باردون. والطريقه تاع كيفاش تعجنوه. فوالا دونك اون كومونس تو دو سويت. الوغ هنا واش جبت دون اون تيرين، عندي درت كاس ما يكون دافي، ونزيد هذا الدوزيام دونك 2 كيسان ما دافي هكذا. نزيد له 2 كيسان تاع فارينو، ندير فوقهم مغرف كبيره تاع خميره تاع الخبز، ونزيد لهم مغرف كبيره تاع السكر كيما راكم تشوفوا. هادوما نروح نخلطهم بالفوي بالخلاط اليدوي، نخلطهم بيان، ومن بعد نجيب ميكسور. هنا نقعدوا نميكسي بوندون 15 مينوت 15 دقيقه، ما تحبسوش حتى يخرجوا هاد الفقاعات. هنايا كي يخرجونا هاد الفقاعات سي تري امبورطون البنات، يفو ميكسي يعني ما تحبسوش. هنا درت لو تروازيام فيغ، هنا نسيت الملح مع الفارينه تاع الكاس الثالث، ندير الملح مغرف صغيره، ونقعدوا نخلطوا بالميكسور. شغل انا جو فوا بليك هذه شغل استيوس من لي زاستيوس تاع نجاح هاد الخفاف. هنا درت الكاس الرابع، دوكا هنا نحبس الميكسور ونستعمل اليد ديالي. شوفوا كيفاش يتعجن البنات، تقعدوا تخبطوه فيه. هنا زدت نص كاس. فوالا دونك عندي 4 كيسان ونص تاع الفارينه، ونكمل نعجن بيدي. شوفوا طريقه تاع العجن البنات، الخفاف يحب بزاف الخبيط، يحب سورتو هاد شغل هاد لا تكنيك سي لا ميور. انا هنا دوك جو في ماريتي، نحطو في تيرين هكذايا، خليه يريح مده 4 ساعات. ندير يدي في الزيت، نكسر له هذيك الخميره هكذا، ونزيد نخليه يريح حوالي نص ساعه الى 40 دقيقه هكذا. دركا هنايا نعاود نشمخ يدي بالزيت، نديرهم هكذايا هكذا، نقسمهم الى دوائر. هنا دوكا في باش نجي نقليه، لاستيوس ديالو سيكو نقليوه في 2 مقلات. المقله الاولى نديرو فيها شويه زيت ماشي بزاف، والمقله الدوزيام نعمروها بالزيت. فوالا دونك هنا ندير يديا بالزيت، نحكم وحده، وشوفوا الطريقه كيفاش نشكلهم. نديرو الثقب في الوسط ونسيو كيفاش. فوالا كيما راكم تشوفوا، ما عرفتش نشرح كيفاش درت، مي راكم تشوفوا في لا فيديو. جيسبر كو سي كلير. هكذا نديرو الثقب في الوسط كيما قلت لكم. عندكم 2 مقلات، المقله الاولى هاد الخفاف يتقلى في 2 مقلات باش ما يجيش مزيت بزاف. فوالا دونك نقلوه في المقله الاولى تكون ماشي معمره بزاف بالزيت، غير نشوفوه بدا يشد روحو ماشي حتى يحمر، بدا برك يشد روحو كيما راكم تشوفوا هكذا. نرفدوه ونحطوه في المقله الدوزيام. هنا في هذه المرحله اللي نرمو عليه الزيت. درك هنا بمساعده ملعقه نرمو عليه الزيت باش يطلع لنا ويتنفخ، وما يجيش كاع مزيت، ما تخافوش منه، او كونطرير. نقلبوها على الجهه الثانيه تاني ونخلوه حتى يحمر. من 2 جوايه نحوه ونحطوه يقطر في كسكاس. فوالا هاي ديك الحبه تاعنا راهي واجده. فوالا نحطوه يقطر. انا كنت ديجا وجدت 3. فوالا هذا هو الخفاف ديالنا بعد ما طاب وبرد شويه. نقسم لكم دركا حبه تشوفوها كيفاش جات من الداخل. البنات ما يجيش كاع مزيت، او كونطرير يجي
الشارب يجي ما فيهش كامل الزيت، ويجي خفيف وماشي معجن، والبنه ما نحكي لكمش. فوالا، النتيجه راهي قدامكم، ان شاء الله يكون نال اعجابكم، نتمنى انكم تجربوه، وباذن الله تنجحوا فيه. تبعوا برك الخطوات والنصائح اللي مديتها، وباذن الله ينجح لكم. فوالا، نزيد هنا قسمت لكم حبه واحده اخرى. فوالا، كي تاكلوه قطره زيت ما تحسوا بها، ماشي كيما هذاك لي بورطون شغل بالفارينه ايتو. البنات نقول لكم شهيتكم في الجنه ان شاء الله. الى اللقاء مع وصفه جديده ان شاء الله.